الإمساك الأصل أن الإنسان يؤخر السحور إلى آخر الوقت، سحوره يبقى لتسحر آخر الوقت. لكن لو فرضنا أنه أمسك قبل الوقت صيامه صحيح، لا أحد يقول ببطلان صيامه، لكن لو خالف السنة واضح، لو أمسك احتياطا له قبل الفجر، قبل طلوع الفجر الصادق ب10 دقائق أو ربع ساعة أو نصف ساعة صيامه صحيح. فهذا استعجل شيئا قبل أوانه ولا لا؟ استعجل شيئا قبل آنه، هل نقول بأن صيامه باطل؟ صيامه باطل؟ ليس بباطل، هو أمسك، هو الوقت المحدد له شرعا من طلوع الفجر إلى غروب الشمس صام. الزيادة أنه أمسك قبل طلوع الفجر واضح، حتى لو أفطر بعد غروب الشمس خالف السنة قد يكون وقع في بدعة، لكن هل نقول صيامه صحيح ولا باطل؟ صيامه صحيح. إذا ليس كل من استعجل شيئا قبل أوانه يعاقب بحرمانه فيحكم له بضد ما أراد. كذلك من أحرم، الإحرام عندنا مواقيت، عندنا مواقيت زمانية ومواقيت مكانية. بالنسبة للمواقيت المكانية، لو أحرم الإنسان قبل الميقات استعجل العبادة، استعجل إحرام في مكان معين محدود حده الشارع، فلو أحرم قبل ذلك إحرامه صحيح وعمرته أو حجه صحيح، ولا نقول من استعجل شيئا قبل آوانه عوقب بحرمانه. إذن كلمة قاعدة من استعجل الشيء قبل آوانه عوقب بحرمانه قاعدة صحيحة، لكن ليست على إطلاقها، ومن أطلقها لا يريد هذه الصور الجائزة، إنما يريد الصور الممنوعة. لذلك عبارة المصنف التي قيدناها وبينا ما فيها من خلل أولى. نعم. ويشترط في القاعدة قدرة المكلف على ترك مقصوده المحرم، أما عند عجزه فإنه لا تطبق عليه القاعدة. معنى ذلك إذا متى يعاقب المستعجل بحرمانه، متى يعاقب المستعجل للشيء المباح بطريقة محرمة بحرمانه من ذلك الشيء المباح الذي استعجله بطريقة محرمة؟ متى نعاقبه؟ إذا كان في مقدوره أن يتراجع، إذا كان في مقدوره أن يتراجع. لكن إذا فعل شيئا استعجل شيئا قبل أوانه بطريقة غير صحيحة لكنه لا يقدر على الرجوع لا تبطل. قالوا مثل من ضرب مثالا كبح فيه نوع تكلف لكن لا بأس يقرأ. مثال ذلك من تسبب في إعاقة نفسه لئلا يصلي قائما، جاز له أن يصلي قاعدا لعدم قدرته على الصلاة قائما. واضح لنفعل وما أكثر الفرضية في تسبب في إعاقة نفسه لئلا يصلي قائما، لنفترض مثلا أكل دواء أو شرب سما أصبح مجنونا، كل ذلك لئلا يصلي قائما، هذه لا تتصور على، لكن لنفترض فعل ذلك حتى لا يصلي قائما، هل نقول ما دام استعجل الشيء قبل أوانه لم يأتيه عذر صحيح، إنما هو خلق العذر لنفسه وتسبب في عذر لنفسه، نقول له صلاتك باطلة حتى لو صليت قائما وأنت لا، وهو لا يقدر على أن يقوم، نقول له واضح، لأنه ليس في قدرته أن يصلي قائما، صار في غير مقدور أن يصلي قائما، واضح، ليس في مقدوره أن يتراجع فيصلي قائما. نعم، هذا مثال ذكره. ويشترط في القاعدة أيضا أن يكون الاستعجال لإسقاط الحكم مع قيام سببه، أما لو كان الاستعجال بالسبب فإنه لا يعامل بنقيض منصوده، كمن أتلف ماله قبل الحول أو باعه سقطت عنه الزكاة. ويشترط في القاعدة أيضا أن يكون الاستعجال لإسقاط الحكم مع قيام سببه، أما لو كان الاستعجال بالسبب فإنه لا يعامل بنقيض مقصوده، كمن أتلف ماله قبل الحول أو باعه سقطت عنه الزكاة. واضح، إذا حال الحول وبلغ المال النصاب وجبت عليه الزكاة، صح ولا لا؟ فمن شروط الزكاة أن يبلغ المال نصابا، سواء كان ذهبا وفضة أو كان من القوت حبوبا أو كان من بهيمة الأنعام، تمام؟ فإذا بلغ المال نصابا، إذا رجعنا إلى النقد فالذهب والفضة والدراهم
يشترط فيها شرطان: أن يبلغ المال النصاب وأن يحول عليه الحول. واضح؟ لنفترض أن النصاب مثلا 400,000 دينار مثلا، هي 40 مليون سنتيم. لنفترض أن هذا هو النصاب، وهو بلغ هذا النصاب، وهذا النصاب كاد أن يحول عليه الحول، بقي على الحول شهر واحد، وحتى لا يخرج زكاة هذا الحول، وهذا غالبا لا يأتي إلا من إنسان طماع شحيح. لأنه لو حسبت، لو كان عندك 100 مليون كم تخرج منها؟ تخرج منها 2.5 ملايين فقط، 2.5 ملايين فقط من 100 مليون. لكن هذا هو الشح. واضح؟ فهو حتى لا يخرج الزكاة قبل شهر، قبل أن يحول الحول على ماله بشهر، اشترى أكلا أو اشترى لباسا واشترى شيئا من الأدوات للبيت فقل النصاب، فعلها حيلة. لكن مع ذلك ما دام لما حال الحول لم يبلغ النصاب تسقط عنه الزكاة، ويأثم إذا فعل ذلك قصدا يأثم على نيته، لأن الزكاة منوطة بشرطين: ببلوغ النصاب وحولان الحول. لما حال الحول كان النصاب ناقصا فلا تجب فيه الزكاة. نعم. ثم قال المصنف رحمه الله: وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل. قال الشارح: المراد بهذه القاعدة أنه إذا ورد نص من الشارع بالنهي عن فعل من الأفعال فإنه يدل على فساده، والمراد بالفساد ألا يترتب على الفعل الآثار المقصودة منه سواء في العبادات أو العقود. اللي هي الذي يقول النهي عن الشيء، النهي يقتضي الفساد. النهي يقتضي الفساد، يعني إذا نهى الشارع عن شيء، ذلك الشيء لو فعل على الصفة المنهي عنها، سواء كان نهي في الذات أو نهي في صفات أو شروط أو أجزاء، لا يترتب حكم ذلك المنهي عنه. واضح؟ نعم. سيأتي أمثلة القرآن الشيخ حفظه الله. قال الخطابي رحمه الله: هذا مذهب العلماء في قديم الدهر وحديثه. مثال ذلك: البيع يحصل به انتقال الملك بين المشتري والبائع، فإذا كان البيع لا ينتج هذه المرة عد البيع فاسدا. نعم. مثال ذلك أن أبيع عليك شيئا، أقول لك سأبيع لك هذه السيارة أو هذا اللباس أو هذا الأكل أو هذا الأرض أو هذا أي شيء، بشرط أن لا تبيعه، هذا بيع فاسد، لأن من مقتضى البيع انتقال الملكية. صح؟ أنا بعتك، إذا صار ملكا لك، وإذا صار ملكا لك أنت حر في بيعه وتأجيره ووقفه وأن تتصدق به. هذا معنى الملكية. أنا لما بيعك شيء، تمام، أصبحت مالكا له، فأنت حر في التصرف في جميع أنواع التصرف. واضح؟ بعتك شيء أنت أصبحت مالكا، ما دمت أصبحت مالكا لك مطلق التصرف فيه، تبيعه، تؤجره، تهابه، توقفه، لك أن تفعل فيه ما تشاء. فإذا كان هناك بيع لا يترتب عليه ثمرة البيع، أصبح ذلك البيع فاسدا، نقول هذا بيع فاسد لا ينعقد البيع. واضح؟ نعم. هذا. والعلماء لا يفرقون بين الفاسد والباطل عن الجمهور. نعم. والحنفية يفرقون بأن الفاسد ما نهي عنه لوصفه، والباطل ما نهي عنه لأصله. نعم. ستأتي أمثلة يعني ممكن يظهر الفرق بين الفاسد والباطل عند الحنفية. وبعض الحنابلة يقول: الفاسد ما لم يقع إجماع على تحريمه وفساده، والباطل ما وقع إجماع على تحريمه. لذلك يقولون: نكاح المتعة باطل بالإجماع على تحريمه، والنكاح بلا ولي فاسد لعدم الاتفاق عليه. لأن هناك من يقول بجواز أن تنكح المرأة نفسها وهم الأحناف. تمام؟ نعم. وقيل: الباطل ما نهي عنه بدليل قاطع، والفاسد ما نهي عنه بدليل ظني بحيث لا ينضبط
بحيث لا ينقض حكم القاضي فيه بخلاف الأول. واضح، دليل قطعي، أحل الله البيع وحرم الربا، هذا دليل قطعي. لكن إذا كان الدليل ظني الاستدلال به ليس بذلك القوة، ليس في تلك القوة، فيقال هذا دليله ظني وهذا دليله قطعي، يعني دلالته لابد كل منهم أن يكون ثابت من حيث الثبوت، يعني ثابت من حيث الإسناد. لكن من حيث المعنى هل يستفاد منه الحكم؟ هذا قطعا. هناك أدلة يستفاد من الحكم قطعا، هذا يسمى، بعضهم يفرق بين الفاسد والباطل فيقول هذا هو الباطل. وما كان دليله قطعي الدلالة وظني الدلالة يقولون فيه الفاسد. الظني الدلالة هو الذي يسوغ فيه الخلاف، بمعنى قد تستدل بدليل على مسألته وأنا أخالفك فيها، فلو حكم الحاكم بدليل فيه خلاف تمام لا ينقض حكمه، لا يصح نقض حكمه، بمعنى حكمه يجري وتابع الاجتهاد ويقضي به الحاكم ويصدر الحكم بأن فلان لفلان على فلان أو فلان بيعه فاسد فيعه باطل ولا يصح، لأنه حكم بدليل ظني. لكن لو حكم القاضي في مسألة بدليل قطعي ويعني باطل ليس فيه لا يسوق فيه الخلاف، يجوز لمن خالفه للحاكم الآخر إذا رفعت إلى من هو أعلى منه أو لحاكم آخر، مثلا يحكم قاضي في مسألة بحكم بدليل باطل، تمام، بدليل باطل. هذا الدليل هذا مثال ذلك، لو زوج مثلا حاكم زوج امرأة نكاح متعة، تمام، فلقاض آخر إذا ترافع قاضيا أو رفعت دعوة ضد هذا الزواج أن يبطل حكم القاضي الذي حكم بهذا الزواج، تمام، لأن دليل البطلان دليل قطعي. لكن إذا حكم وأجاز قاضي حاكم شرعي أجاز نكاح بلا ولي، لا يحق لولي لقاض آخر أن يبطل هذا النكاح، لأن الدليل ظني ليس قطعي الثبوت. البكر تستأذن، الثيب تستأمر، والبكر تستأذن وإذنها صماتها. بعضهم يستدل بهذا الحديث على أن البكر ما دام الثيب تستأمر، تمام، استئمارها طلب أمرها إذن هي ولية نفسها، تمام. كذلك في قضية أنها تملك أن تبيع أموالها وتقرض أموالها وتؤجر أموالها فهي ولية أمرها. يستدلون إذن هناك دليل يحتاج له محل من النظر، بمعنى استدلالهم بأن المرأة لا أن تنكح نفسها ليس قطعي البطلان، وإن كان قالوا عائشة رضي الله عنها أي امرأة نكحت بغير فنكاحها باطل فنكاحها باطل، هذا حديث صحيح، وهناك أحاديث أخرى تهز هذا القطع، واضح. فلو حكم قاضي في زواج وأجاز زواجا بغير ولي لا يصح لقاض آخر أن يبطله لأنه فيه خلاف. لكن إذا كان العقد الذي أبرمه القاضي باطل يحق للقاضي الثاني أن يبطل هذا العقد وأن يرد المبيع أو يرد الزوجة ويبطل الزوجة ويبطل النسب ويرد المهر إلى صاحبه إلى غير ذلك، واضح. هذا معنى قول الفرق بين الفاسد والباطل، بمعنى يصح التعبير الفاسد والباطل. الجمهور على أنه لا فرق بين الفاسد والباطل. الأحناف يقولون ما نهي عنه لأصله لذاته، تمام، نهى عن بيع العرايا بيع باطل، تمام. مثلا نهي عن الصلاة في الأرض المغصوبة أو نهى عن لبس الحرير. لبس الحرير حرام، لكن الصلاة بثوب الحرير هنا تدخل في مسألتان، هناك صلاة وهناك ستر عورة بثوب حرير، واضح. لم ينهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة بثوب حرير، إنما نهى عن لبس الحرير، ثم تلبس فعل هذا الشخص تلبس فعله للصلاة بثوب حرير، فصار النهي عن صلاة لا لذاتها لكن لما تعلق بها من وصف. هؤلاء يقولون النوع الأول باطل والنوع الثاني فاسد. هناك من فرق قال الباطل هو ما حصل الإجماع على بطلانه، والفاسد ما وقع فيه خلاف. هناك من فرق بين الباطل والفاسد فقال الباطل ما دليله قطعي والفاسد ما دليله
ظني. والظني كيف نفرق بين القطعي والظني؟ الحكم القطعي الباطل قطعا يحق للحاكم الآخر أن يبطله، أن ينقضه. أما إذا كان الحكم ظني البطلان فليس للحاكم الآخر أن يبطله. واضح؟ إذن هناك فرق بين الفاسد والباطل بعدة اعتبارات، لكن الصحيح أن الفاسد والباطل كلاهما واحد. نعم. إذا تقرر ذلك فإن الدليل على أن النهي يقتضي الفساد عدد من أدلة الشريعة، منها حديث عائشة: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي مردود، ولا يكون العمل مردودا إلا إذا كان فاسدا. ويدل على ذلك إجماع الصحابة ومن بعدهم على أخذ الفساد من نصوص الشارع الدالة على النهي والتحريم. ومن هنا قالوا بفساد نكاح المعتدة لأنه منهي عن نكاحه. ويدل على يعني يعقد النكاح على امرأة في العدة. واضح؟ وهذا ورد النهي صريح في القرآن والسنة، فنكاحها باطل. نعم. ويدل على ذلك أيضا أن النهي عن الفعل إنما يكون لمفسدة فيه، والفعل الذي فيه مفسدة الأولى أن يقال بالفساد. ويدل على ذلك أيضا أنه لو قيل بأن النهي لا يدل على الفساد لكان في ذلك حث على فعل ما نهي عنه في الشريعة، لأن الأفعال المنهية عنها تنتج الثمرات المقصودة به. واضح؟ لو قيل النهي لا يقتضي الفساد إذن يصبح يفعل الإنسان المنهي ويتحرج فقط من الإثم، لكن الفعل يترتب عليه ثمرات. البيع يصح، والعقد يصح، والإجارة تصح. واضح؟ تنعقد على هذه المنهيات ثمراتها. إذن يصبح ليس هناك فرق بين المنهي والصحيح إلا الإثم. واضح؟ هذا ليس بصحيح. ما معنى النهي؟ نعم. إذا تقرر ذلك فإن النهي يقع على 3 أنحاء. الأول ما نهي عنه من الأفعال لذاته، فهذا فعل فاسد لا تترتب عليه آثاره بالاتفاق، مثل النهي عن الزنا لا تترتب عليه آثار الوضع الصحيح، مثل النسب وغير ذلك من أحكام الوضع الصحيح كالإحصان وكالمهر. واضح؟ إذا زنى رجل بامرأة لا نقول له يثبت لها مهر المثل، لأنه ليس بصحيح. واضح؟ لا النسب ولا المهر المثل ولا الإحصان ولا غير ذلك مما يترتب على العقد الصحيح. الثاني إذا نهي عن الفعل لوصف فيه أو لشرطه، فهذا يدل على فساده أيضا وبطلانه على الصحيح. ومثال ذلك النهي عن الصلاة في أوقات النهي: لا تصلوا بعد العصر، لا صلاة بعد صلاة العصر، ولا صلاة بعد الفجر. فهنا نهي عن الفعل حال اتصافه بهذا الوصف. والحنفية يقولون هذا القسم فاسد وليس باطلا، ويرتبون عليه أن الإنسان لو نذره لصح نذره ووجب عليه القضاء. ويرتبون عليه أن الإنسان لو نذره لصح النذر ووجب عليه القضاء. لو نذر أن يصلي نافلة مطلقة بعد العصر صح عند الحنفية، لكنهم يقولون يصلي ركعتين في وقت غير وقت النهي. وضح الآن الفرق. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة بعد العصر. هل هذا النهي لذات الصلاة أو لوصف قام بالصلاة؟ وصف قام بالصلاة. عند الأحناف أن هذا نهي فساد لا نهي يقتضي الفساد لا البطلان. لذلك قالوا لو نذر الإنسان قال إن فعل الله بي كذا أو يسر أمري لصليته بعد العصر 100 ركعة. تمام؟ وعندنا أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد العصر. عندهم أن النذر ينعقد، لكن لما يقضي يصليها في وقت مباح، يصليها بعد المغرب أو بعد العشاء أو بعد طلوع الشمس. واضح؟ أو بعد الظهر. واضح؟ عند غيرهم وهم الجمهور أن النهي يقتضي الفساد. تمام؟ ويقول هذا نذر معصية، والنذر المعصية لا ينعقد. إذا نذر الإنسان أن يعصي الله فلا يعصي. تمام؟ لذلك لا ينعقد أصلا وليس عليه كفارة. واضح؟ لكن سيأتي بعد ذلك ما يذكر النوع الثالث. هناك فرق بين وصف، قد يقول قائل ما الفرق بين هذا القسم والقسم الذي سيأتي؟ تمام؟ فرق بين وصف ملازم لا ينفك عن الذات
ووصف قد ينفك عن الذات. هل ممكن أن يصلي الإنسان في غير زمان؟ لا يمكن، مستحيل. لذلك النهي عن الصلاة بعد العصر أصبحت وكأنها شيئا واحدا، شيئا واحدا. لذلك النهي يقتضي الفساد. اقرأ وصل على النوع الثالث. الثالث أن يأتي النهي عن الوصف بدون ذكر الفعل. مثال ذلك جاءت الشريعة في النهي عن لبس الحرير للرجال، فلو حصل أن إنسانا صلى بثوب حرير فهل تصح صلاته؟ قال الجمهور نعم تصح الصلاة وعليه إثم المعصية. وقال الحنابلة لا تصح صلاته، إذ كيف يتقرب العبد لله تعالى بفعل منهي عنه، وكيف يكون الفعل الواحد معصية ويكون أيضا طاعة، فهو يعصي الله سبحانه بنفس صلاته، فركوعه معصية وسجوده معصية، فكيف يتقرب لله عز وجل بما هو معصية؟ هذا الكلام صحيح؟ هل سجوده معصية؟ هل ركوعه معصية؟ واضح. فرق بين النهي عن صلاة بعد العصر، لأن صارت كما قلنا الزمان مقارن للعبادة، مقارن للفعل، لا يتصور الفعل بغير زمان، فصار النهي عن صلاة العصر وكأنه نهي عن شيء واحد، لكن نهى عن لبس الحرير، فلا يجوز أن يلبس الرجل الحرير سواء كان في صلاة أو غير صلاة، سواء كان يعني في يقظة أو في نوم. واضح. لذلك الجهة كما يقولون منفكة، فلا يصح أن يقاس هذا، أن يلحق هذا بالذي قبله، فيقول فركوعه وسجوده معصية. يعني ماذا سجوده؟ كيف يكون السجود معصية؟ كيف يكون الركوع معصية؟ لأنه لبس الحرير. هذا فيه نظر. لذلك هو رجح كلام الحنابلة، لكن الذي يظهر أن قول الجمهور أن الجهة منفكة، صلاته صحيحة ويأثم على لبسه للحرير. نعم. هنا القاعدة ليست على إطلاقها في قول تعالى الجمهور شيخ. وهي شيخ قول الفساد يقتضي لا يقتضي فساد المنهي عنه. يقول الجمهور تصح الصلاة. لا، هو النهي عن الشيء لذاته يقتضي الفساد، لكن الآن بدأت التفريعات، بعض الأمور منهي عنها لذاتها، لكن ألحقت بشيء آخر. هل الشيء الآخر يطلق عليه؟ يعني مثلا النهي عن لبس الحرير. لبس الحرير حرام بالإجماع، فلا يجوز للإنسان أن يشتري الحرير كي يلبسه. لو اشترى الحرير كي يلبسه لا يجوز له. لكن لو لبس الحرير في الصلاة أصبحت عندنا قضية الصلاة قضية أخرى، جهة منفكة. هي أصل قاعدة فيما كان منهي عنه لذاته لا إشكال، لكن لما تواردت وتداخلت الأعمال هل يحكم بهذه القاعدة لجميع تلك الأفعال التي قارنها شيء من النهي؟ هنا هذا التفصيل، وإليه الأصل قاعدة صحيحة. وهذا القول أظهر في الدليل لقول النبي صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. ومن هذا مسألة الصلاة في الدار المنصوبة، فإنها صحيحة عند الجمهور وعليه إثم الغصب. والصواب أن صلاته باطلة، إذ كيف يتقرب إلى الله تعالى بركوع محرم، لأنه بنفس ركوعه يستخدم الأرض المنصوبة، فكيف يكون عاصيا لله سبحانه بنفس الركوع؟ فكيف يكون الركوع المحرم قربة وطاعة لله عز وجل؟ هذا نفس الكلام. غصب أرضا، سرق أرضا وبنى فيها، هل صلاته داخل تلك الدار والبيت صحيحة أو باطلة؟ الجمهور قالوا صلاته صحيحة، لأن الصلاة شيء والغصب شيء. وهم يقولون الحنابلة أن الصلاة في الأرض المغصوبة أو الدار المغصوبة صلاة باطلة، أنه تلبس بناء. فالآن يقول فكيف يكون الركوع المحرم قربة؟ نحن ننازعه في قوله الركوع محرم، ننازعه في قوله فكيف يكون الركوع المحرم؟ نقول الركوع ليس بمحرم. هذا يلزم منه نلزم من يذهب إلى هذا المذهب فيما لو صام في أرض مغصوبة، تمام؟ هل صيامه باطل؟ فيما لو ذبح في أرض مغصوبة هل ذبحه باطل؟ هذا يلزم على قولهم يلزم منه هذا
يعني يلزمهم أن يضطردوا في المذهب، لكن هذا ليس بصحيح. الصلاة شيء والأرض المغصوبة شيء آخر. إن فكت الجهة صلاته صحيحة مع الإثم ويتحمل ما تبعات الغصب إلى غير ذلك. لكن لو كان النهي عن وصف مستقل عن الفعل فإنه لا يدل على الفساد ولا على البطلان. مثال ذلك جاءت الشريعة بالنهي عن تلقي الركبان، وتلقي الركبان هذا فعل، فلا يدل ذلك على فساد البيع، لأن البيع هنا فعل مستقل، فهو لا يعصي الله سبحانه بنفس البيع. لذلك لا يعصي الله بنفس الصلاة ولا يعصي الله بنفس الصلاة، سواء كان لابس حريرا أو في أرض مغصوبة. نعم. ومثال ذلك التصرية، بيع المصرات. تلقي الركبان، وهو تلقي الركبان أن يذهب الناس إلى مدخل المدينة حيث يأتي البدو ومن كان في البادية بخيراتهم بثمارهم، سواء كانت ثمار أو بهيمة الأنعام، فيتلقونهم ليشتروا منهم قبل أن يعرفوا سعر السوق، فيشتروا منهم بالغالب بسعر بخس. واضح. فالنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن تلقي الركبان، لكن لو تلقاه واشترى منه هل بيعه وشراؤه صحيح؟ شراؤه منه وبيعه له صحيح إلا إذا تبين عيب آخر وخلل آخر، كان يكون وقع هناك غبن وغرر. واضح. فكأنه نهي عن شيئين، تلقي الركبان نهي لا يجوز، فإن تلقى واشترى منه هذا عقد آخر. هذا ينبغي أن يكون في نفس مسألة الصلاة في الأرض المغصوبة. يقول له ما دام تلقى الركبان من أجل أن يشتري إذن البيع كله باطل، لأنه صلى صلاة في أرض مغصوبة، صلى صلاة بثوب حرير. هذا عقد بيعا بطريقة بوسيلة ليست تلقى الركبان. واضح. نعم. لكن كلامه صحيح. أو مثال ذلك التصرية. نعم. مثال ذلك التصرية فإن بيع المصرات بيع صحيح، لأنه لا يعصي الله تعالى بنفس البيع، وإنما يعصي الله عز وجل بالتصرية، والتصرية فعل مستقل عن البيع. واضح. والتصرية كما قلنا ما هي؟ هو أن يترك الإنسان بهيمة الأنعام سواء كانت ناقة أو بقرة أو شاة، يترك الحليب فيها لا يحلبه حتى تمتلئ أخلافها وتكبر، فيظن الظان أن هذه هي عادتها، أنها كل يوم تأتي بهذا المقدار من الحليب، فيبيعها على ذلك، ثم يتبين بعد ذلك أنها لا تأتي بنصف ذلك ولا بربع ذلك يوميا. واضح. فيقول بيع المصرات بيع صحيح، لذلك النبي صلى الله عليه وسلم أجراه، قال من اشترى مصراتا فهو بخير النظرين، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها ومعها صاع من تمر. إن شاء أمسكها، اشتريت أنا مصرات، اشتريت شاة أو بقرة، ثم تبين لي أنها ليست كذلك، فأنا بين البيع بخيار، إما أن أبقيها وأرضى بهذا البيع وأكتفي بما تأتي به من حليب، وإما إذا لم يرضني ذلك وشعرت أنني وبنت في هذا البيع أردها. ما دام النبي صلى الله عليه وسلم خير بين الإمساك وبين الرد، إذا البيع صحيح. واضح. البيع صحيح. فهو يريد أن يبين لنا أن التصرية عيب وفعل لا يجوز، حرام، غش وخداع، لكن هو مستقل عن البيع. نفس المسألة لو قسناها على قضية الصلاة في الأرض المغصوبة ولا الصلاة في ثوب حرير ولا بغير ذلك، نفس المسألة. وهذا دليل لنا نستدل به على أن الصلاة في الأرض المغصوبة صحيحة والصلاة في ثوب حرير صحيح. نعم. هو مقصودهم ستر العورة لا شك. هل يقال أن ستر العورة شرط من شروط الصلاة؟ تعلق النهي بشرط من شروط الصلاة؟ حتى لو تعلق النهي بشرط من شروط الصلاة، لو توضأ الإنسان